توجع على جرحك وانتهض، لا تقضي عمرك خاوي واشتم ورد اهل الوفا، جوري وردهم راوي، قوم انظر الوان القمر بروعة جمال ضاوي، عوف الحزن واهل الحزن بس سكتون سكتاوي، تذرن ولا السيد الرسل يا قلبي انت شناوي، عم قوم استمع أجمل شعر من واثق. أما الآن مع شاعر من النجف الأشرف أيضا الأخ العزيز واثق العيساوي، فليتفضل مشفوعا بالصلاة على محمد وآل محمد. جيناكم أهل ما جينا خطار، لقيناكم محنة وقلب جمار، جيناكم أهل ما جينا خطار، لقيناكم محنة وقلب جمار، اللي يشوف وجوهكم بالغربة ما يعيش، شفايفكم هلا وعيونكم دار، جيناكم أهل ما جينا خطار، لقيناكم محنة وقلب جمار، اللي يشوف وجوهكم بالغربة ما يعيش، شفايفكم هلا وعيونكم دار، جيناكم قلبنا محمل ورود فوق عيونكم ينثرها تذكار، الحسب مقداركم ما يلقى أرقام لأن كل اللي يعد نجوم يحتار، خدام الحسين ورفعة الراس تأمرونا ونقلكم صار الافصار، تأمرونا ونقلكم صار الافصار. ويا رسول الله يا رسول الله سؤال اسمح لي بيه، أفلح من صلى على محمد وآل محمد. يا رسول الله سؤال اسمح لي بي ولو ما أدري، يا رسول الله سؤال اسمح لي بي ولو ما أدري، إلي الحق مو إلي حاشا، ما عندي أبد أي اعتراض، بس سؤالي بي جواب العاذلي، ليش حيدر مقترن وي كل شبيك وحتى بنفاسك اشم ريحة حلي. يا رسول الله سؤال اسمح لي بي ولو ما ادري، الي الحق مو الي حاشا، ما عندي ابد اي اعتراض، بس سؤالي بجواب العاذل، ليش حيدر مقترن وي كل شبيك وحتى بنفاسك اشم ريحة علي. الرخصك مولاي لا تعتب عليه، الماي ميز الزين لا تطي ذهب، انت تقرا قلوبهم قبل العيون وميزت راس الجهالة من الذنب، سيدي كان الوحي ينزل عليك يوقف على الباب والكل شي سبب، على يم الباب حارس لا محال، تتعب متون الجبل بس ما تعب، حتى جبرائيل لو يدخل عليك حيدر لازم يوقع للطلب، اثبتت حسن الله عليكم. الرخصك مولاي لا تعتب عليه، الما يميز الزين لا تطي ذهب، انت تقرا قلوبهم قبل العيون وميزت راس الجهالة من الذنب، سيدي كان الوحي ينزل عليك يوقف على الباب والكل شي سبب، على يم الباب حارس لا محال، تتعب متون الجبل بس ما تعب، حتى جبرائيل لو يدخل عليك حيدر لازم يوقع على الطلب. ابتديت الدعوة والحق المبين، والجبين الطاهر حجار انضرب، بمكة تنثر من جنت تمشي الورود، وهم سدوا دربك بنار وصخب، بابتسامة وجهك تنفس الصباح، بسمتك بوجوههم زرعة غضب، تمطر عليهم عطف مطر وعذاب، وحيدر اللي يحميك من نتزخ لهب، بالنسب مو شرط مضمون الوفاء، كم خيانة تشوفها من اللي قرب، اش لقبت سلمان هو اش قد بعيد،
وعمك اكثر واحد اللي يجمع حطب، ونفس ذاك الكافلك وانت يتيم. ابو طالب ابو طالب والنسب عز الطلب، الطاك حيدر الطاك حيدر صار لك نعم الوزير، وكان ويروحك اخو قبل النسب. قائمة كفارهم متروسة غيظ، وانت ببيض قلبك الغيظ انشطب. حاربوك حاربوك بكل طريقة تمشي بيه، وحاولك كل خطوة يهدونك مطب. ولا تأمن لا تأمن ظهرك بشحة أمان، وخلي عين اللي تحذرك من وراك من يجيك الخنجر بوجهك شريف، بس نذل كف اللي يطعنك من قفاك. دروس علمنا الزمان واحنا كون، نميز الشيطان من وجه ال... يعني قضية التوزيع يا ريت ورا الشعر بدون زحمة عليك. لا تأمن ظهرك بشحة أمان، وخلي عين اللي تحذرك من وراك من يجيك الخنجر بوجهك شريف، بس نذل كف اللي يطعنك من قفاك. دروس علمنا الزمان واحنا كون، نميز الشيطان من وجه الملاك. ويا رسول الله محمد هالزمان راد اسمك يوقع ببير الهلاك، وانا اشوفك سما ومليانة اباء تطيح كلها وانت ما توقع سماك. وفوق وجهك فوق وجهك اقرأ ايات الخلود، وباذن كل الشوارع ظل صداك. انت ما تقرأ نعم، بس من قريت صرت آية نور والأعمى قراك. كنت توقف حتى كلها تلوذ بيك، وجوه ظلك قعدة الدنيا بحماك. وأمن الخايف لأن ظلك أمين، ثاري مو ظلك طلع حيدر وراك. فوق وجهك أقرأ آيات الخلود، وبإذن كل الشوارع ظل صداك. أنت ما تقرأ نعم، بس من قريت صرت آية نور والأعمى قراك. كنت توقف حتى كلها تلوذ بيك، وجوه ظلك قعدة الدنيا بحماك. وأمن الخايف لأن ظلك أمين، ثار مو ظلك طلع حيدر وراك. ولأن أيام اليتم مرت عليك، وكان يعلم ربك وبيها ابتلاك. من يمر العيد يم باب اليتيم، تصير عيدية صبح وتقل لهاك. انت جبرائيل لما نمر عليك، وبحضن غار العبادة من اعتناك، قال لك اقرأ سلامك للإله يا محمد، ربك اوحى واصطفاك. وبالحقيقة بالعبادة انت اعتليت، بالحقيقة انت رحت مو هو جاك. هو جاك هو جاك بيوم حاطوك الطغاة، بيوم راد السيف يشرب من دماك. وقف يم الغار مد جنحان ليك، سوى جنحان درع بيه انحماك. جناح بيسوى نسيج العنكبوت، وحول الثاني حمامه وبيفداك، وحول الثاني حمامه وبيفداك. أحسن الله عليكم. أختتم إلى سيدتي ومولاتي زينب عليه السلام. أمس يم الحرم وبزحمة الناس، ما بين الحسين وبين عباس، هناك بكربلة يم قاع الدموع، أرض تط الكرامة ورفعت الراس. مرة تمشي بحزن والدمعة بالعين، تشبح حيدر لا كانها عباس. وطفلة طفلة وياها تبكي بأول سنين، مرعوبة قلب ومضيعة الأنفاس، متقبعة بورد ومحجبة بنور، ويقلة عمرها شلون تنقاس. وأنا من بعيد أراقب وانظر الصار، والزوار كلها يراقبوها، منو هذه المرة شتريد شتقول. آية دموعها وما فسروها، وقفت على الباب وتدخل تريد، هيبة ونور والعالم اجوها. ادخلوا يا الحرم منك تفتيش، خدام الحرم فطرة حجوها، حجت بس الحجة كان صوت عباس. ومذهولين ظلوا من لقوها، انا الدار اخوي اليوم رديت، ومن يفتش تدخل بيت اخوها. الله يسلمكم. وانا من بعيد اراقب وانظر الصار، والزوار كلها يراقبوها، منو هذه المره شتريد شتقول. آية دموعها وما فسروها، وقفت على الباب وتدخل تريد، هيبه ونور والعالم اجوها. ادخلوا يا الحرم منك تفتيش، خدام الحرم فطره حجوها، حجت بس الحجه كان صوت عباس. ومذهولين ظلوا من لقوها، انا الدار اخوي اليوم رديت، ومن يفتش تدخل بيت اخوها. انا زينب الوصلت حضره النار، دمعت من السبب عيوني تذكار، عفتوني وحيدة والصحن خوف،
ظلموا موحشي وما بيه زوار، تدق باب تشوفوه في المال هم دين، ولوذ بمستحايب خدري احتار، جبت دمعة رقية ماتت بخوف، ولابو فاضل رجعنا الليلة زوار، ولابو فاضل رجعنا الليلة زوار، والسلام عليكم. الشكر والامتنان للأخ العزيز الشاعر الموفق واثق الإيساوي.